خيرات أنهار العراق هواية، وبالنهر هناك أنواع عديدة من السمك. البغداديين معروفين بأكلة شهيرة جدا هي السمك المسقوف. كل من زار العراق يعرف هذه الأكلة البغدادية الشهيرة. والمسقوف هي الطريقة اللي تتخلى بها السمكة على أوتاد أو مشبك قريب من النار، بعد أن ينفتح ظهرها بالسكين وتتبل بتوابل خاصة، وتستوي السمكة على نار الحطب الهادئ، وهذا الشيء اللي يضيف نكهة ولذة خاصة ومميزة للسمكة. الناس يفضلون هذه الطريقة على الطريقة الحديثة بالشوي، وهذه الأكلة متوفرة وين ما كان، ويستطيع الفرد العراقي وخصوصا أيام العطل والمناسبات تناولها. وهسه استوت السمكة المسقوفة وطلعت من المنقلة حتى تاخذ طريقها للمائدة.